سلام الناس الزوينين، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وان هاد لا فيديو تلقاكم في احسن الاحوال. الفيديو ديال اليوم بغيت نشارك معكم الطريقه ديالي في لاكانا الشوكولا باش كنمونطيو لي غاطو اولا باش كنزوقوا لي لاير كيك ديالنا، وغادي نشارك معكم ايضا الطريقه ديالي في لاجينواز، الطريقه المعتمده عندي ديال واحد لاجينواز اللي ناجحه 100%. بقاو مع هاد الفيديو حتى الاخر وما تنساوش تخليو ليا دي لايك والاراء ديالكم في دي كومونتير كيف ديما. ودابا ندوزو للمقادير. هنايا بالنسبه للمقادير ديال لاكاناج غادي نحتاجو 250 مليلتر ديال لا كريم فريش او الكريمه السائله، وغادي نحتاجو معاها 250 غرام ديال شوكولا غيش. هنايا انا خديت شوكولا ديال العبار، تقدروا تاخذوا حتى الشوكولا ديال باكي، انا غادي نخلي لكم واحد التصويره ديالو على جنب. المهم الشوكولا خصو يكون 72%. النسبه ديال الكاكاو ديالو خصها تكون 72%. هنايا اول حاجه غادي ندير كنسخن الكريمه ديالي، غادي نسخنها مزيان صافي. من بعد غادي نبدا نخويها على داك الشوكولاط اللي عندي، غادي نبدا نحرك بالفويه على هاد الشكل هذا حتى كيذوب ليا الشوكولاط مزيان. عاد كنزيد عليها واحد شويه ديال الزبده كما كتشوفوا، غادي نبدا نحرك على هاد الشكل هذا صافي. ملي غادي نزيد معلقه كبيره تقريبا ديال الزبده، غادي نغطيها ببابي سولوفان وغادي نخشيها في الثلاجه غير ترتاح اولا تشد ليا فراسها اولا في الفريغو لمده 20 دقيقه. هنايا بالنسبه للمقادير ديال لاجينواز غادي نحتاج 4 ديال البيضات، 200 غرام ديال السنيده او السكر الخشن، 200 غرام ديال الطحين اللي يكون مغربل، معلقه صغيره ديال الملحه، ساشي ديال الفاني، ساشي ديال الخماره، وعندي هنايا اغوم او مذاق الفرomboise حيت الكاطو اللي بغيت ندير هنايا بغيت نديرو بمذاق الفرomboise. هنايا كما كتشوفوا اول حاجه غادي نطرب 4 ديال البيضات مع ديك المعلقه الصغيره ديال الملحه مع ساشي ديال الفاني. هنا بالنسبه للساشي ديال الفاني فيه تقريبا 7.5 غرام. غادي نبدا نطرب على هاد الشكل غير يطلع ليا البيض واحد شويه. من بعد غادي نبدا نزيد في 200 غرام ديال السنيده شويه بشويه، كنبقى نطرب حتى كيتضاعف ليا الحجم ديال الخليط ديالي وكيرجع اللون ديالو تقريبا ابيض. هنايا كما كتشوفوا بعد ما تضاعف ليا الخليط ديالي غادي نزيد واحد المعلقه ديال مذاق الفرomboise. هنايا بالنسبه للمذاقات كتقدروا تستعملوا اي مذاق نتوما بغيتو اولا تخليو لا جينواز هكاك سامبل اولا تزيدوا الكاكاو حتى هي كتجي زوينه.
هنايا انايا اختاريت انني ندير المذاق من الاول مع البيض والسنيدة باش يتخلط ليا مزيان. صافي غادي نبدا نطرب على هاد الطريقة هادي حتى يتجانسوا ليا المكونات كاملين. من بعد غادي نزيد داك الساشي ديال الخمارة على 200 غرام ديال الطحين، غادي نخلطهم حيت حنا هاد الجينواز هادي كتحتاج لينا 200 غرام ديال الطحين نيشان، يعني ما كنقصوا منها ما كنزيدوا منها حتى شي حاجة. 200 غرام ديال الطحين، غادي نزيد عليه خمارة من فئة 7 غرام، وغادي نقسمو تقريبا على 3 ديال الاجزاء. غادي نبدا نزيد شويه بشويه بالخليط ديالي، وغادي نبدا نخلط بواحد المعلقه ديال العود اولا بواحد السباتول. صافي بالنسبه هنايا للمول اللي حدايا فهو المول فيه تقريبا 28 سنتيمتر. نتوما تقدروا تستعملوا ما صغر باش الا بغيتوا لاجينواز تجيكم شويه غليظه. انا استعملت غير هذا وتبارك الله راه تنفخات ليا واحد شويه. دهنته هنايا بشويه ديال الزبده والطحين، ودرت ليه بابي كويسون حتى هو درت ليه شويه ديال الزبده والطحين، غير باش نتفاداو ان ديك لاجينواز تحرق لينا اولا تلصق لينا في المول ديالنا. هنايا كما كتشوفوا بعد ما كملت الخليط ديالي غادي نبدا نخويه في المول ديالي. في هاد الاثناء غادي نكون شعلت الفران. هنا بالنسبه للطياب انا طيبته في فران ديال الغاز، كنشعل لتحت والفوق حتى كيسخن ليا الفران. من بعد كنطفي الفوق وكنخليها طيب لتحت على عافيه مهيله حتى كطيب على خاطرها. من بعد كنشعل الفوق باش تحمر ليا واحد شويه. نتوما غير صبروا معاها، عطيوها الوقت الكافي ديالها، راه ما كتاخدش ميم با 20 دقيقه في الطياب دغيا كتوجد. هنايا كما كتشوفوا بعد ما طابت كتجي على هذا الشكل كما قلت لكم راه تنفخات ليا. هنا غادي نسقيها بالعصير ديال الليمون، نتوما تقدروا تسقيوها باش ما بغيتو. هنا كنت صورت واحد المقطع ملي كنت كنقسمها على جوج ولكن ما تسجلش ليا للاسف. صافي كتجي على هذا الشكل، كتجي هشيشه وبنينه. بالنسبه لاكاناج اللي كنت حضرت معكم في الاول ديال الفيديو، هنايا بعد ما شدت فراسها كتجي على هذا الشكل هذا. صافي غادي نبدا نطرب فيها فحال هكا بالطراب باش تطلع ليا واحد شويه. بالنسبه لديك معلقه ديال الزبده فراها كتبقى اختياريه، يعني تقدروا تزيدوها الا بغيتو، الا ما بغيتوش بلاش، غير هي كتعطيها واحد اللمسه اللي هي زوينه. صافي غادي نبدا نطرب في لاكاناج ديالي على هذا الشكل حتى كتطلع ليا واحد شويه. بالنسبه لهاد لاكاناج هادي كنقدروا نستعملوها في بزاف ديال الحوايج، مثلا لي لاير كيك هذه حاجه اكيده، لان لي لاير كيك كنحتاجو فيهم غير هاد لاكاناج شوكولا. نقدروا نديروها من وسط لي غاتو ديالنا بحال هكا. انا استعملتها وسط من لاجينواز ديالي بين طبقه وطبقه. هنايا نيت كنت باغا نصور لكم الكاطو كيفاش خرج في الاخر، ولكن للاسف ما بقاش ليا الوقت بزاف. هنايا كنت صورت غير شويه ديال لقطات وصافي. راكم عارفين الواحد ملي كيكون زربان. صافي غادي نبدا نطرب على هاد الشكل هذا ونقدروا نزوقوا بها حتى لي كاب كيك من الفوق، كتعطيهم واحد المنظر اللي هو زويون بزاف. انا في هذا الفيديو هذا بغيت نشارك معكم غير واحد جوج الحوايج اللي هما بساط، اللي هما كيصدقوا من اول تجربه، لا الناس اللي عارفين لا الناس اللي المبتدئين اللي باغيين يتعلموا. وفي الاخير غادي نكون وصلت لنهايه الفيديو. نتمنى ان هذا الفيديو تنال الاعجاب ديالكم وانني ما نكونش طولت فيها. ما تنساوش تخليو لي دي لايك والاراء ديالكم في دي كومونتير. وإلى اول مره كتزوروا القناه ديالي ما تنساوش الاشتراك وتفعيل زر الجرس، وشكرا.